الفيديو المشوار هو عن الرمضان، هذا قالوا لنا لازم ألبس رداء رمضان. تعا وقف هنيك وفتيل، يلا فتيل ورجينا اياها، فتيل ورجينا. wow كتير حلوة. يا حلوين، قبل ما نروح الروضة ماما بتورجيكم طبيعة رمضان الصبح، حفلة النهارية تبعت الروضة، مزبوط؟ ايه. وبعدين بنكمل فيديو تبع الليلية. bye. يا هلال أهلا أهلا، كيف الحال؟ وانتهى بعدك صار صار. لازم تلبس لباس رمضاني ونروح على الروضة. ايه ليش؟ ايش في هنيك؟ ايش بدك تسجل؟ بدنا أقول حديث. بدك تقول جمل بالروضة؟ طيب ماشي. قربت القدور وأطفأت النيران واقتلعت الخيام وعادوا من حيث جاءوا خائبين مذلولين. مزبوط. يلا فوت الروضة مع بعض. مرحبا يا حلوين، هلا وصلنا الروضة. شوف الروضة. يلا العفو العفو. شهوة. حلوين ايتي، حلوين حلوين. يلا. استنى شهم، استنى استنى. يلا. يلا ايتي يلا. ايتي ايتي حلوة؟ هاي روضتي. وهذا اللي وراك شو؟ هذا صفي. أوه لا، وأنا أيضا. أوه، كل شيء تحول الصغير. كل المشكلة. انظر يا ليلي. شهومي راجع لي الجملة اللي بدك تقولها مع رفقاتك. لا علي صوتك. وأطفأت النيران واقتلعت الخيام وعادوا من حيث جاءوا خائبين مذلولين. برافو تمام، جاهز؟ يلا قوم قوم على التصوير. يلا. حلوة ايتي؟ حلوة؟ يا عمري. هون الخيمة جوا، شهومي عم يصور. هون ايتي عم تلعب. لحظة، 1 2 3. وأطفأت النيران واقتلعت الخيام وعادوا من حيث جاءوا خائبين مذلولين. ايتي عم تلم الطابات اللي كبتهم قبل ما تروح. يلا ماما يلا خلصنا لميتيهم، تعي يلا امشي تعي يلا تعي. يا هي ما بدها تروح على البيت، انبسطت هون. شهم ايتن ما بدها تروح على البيت، تضل هون. اتركها هون. ايوه. ايتي ايتي حلوة؟ توتو. حلوة يا ماما. جسمها بنتين. شهم يلا يلا. عم تتفتل بالروضة وما شكلها بدها ترجع. ايتي يلا ماما تعي نروح على البيت يلا. بعد ما خلصنا بعد ما خلصنا روحة من الروضة رجعنا. هلا ناقصين بتاعنا مشان نروح بكرة. وأصبحوا على خير. السلام عليكم. لا انسوا حطوا like واشتراك وتفعيل زر الجرس. ماشي يلا. ومتابعة. تمام. Bye يا حلوين. استنونا بفيديوهات جديدة وتحديات جديدة، تحديات جديدة. هذا وش واحد بده ينام وعساس نعسان.